السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان اللي تيقول لك راه انك تسرح وسميتو ساهل، والله ما ساهل، والله ما كاينه شي حاجة سهلة بالله، خصوصا في هذه الحرارة وفاش تيكون عندك وليدات صغار. والله العظيم الى المشاكل، والله ما كنتيني معلم، والله لا وصلتيهم. واليوم رديت لهم البال، هما اربعة صغيورين. هذاك الكحليله عقلتو عليه، راه كاين في les shorts vidéo. دابا 4 ايام هادي باش خرجتو. اليوم كاينه الحرارة شي شوية في الصباح. هنايا في الصباح ديت البهيمة حتى ديك الجهة ليه مورا هنا، وانا فاش ديتهم نوردهم حدا داك الشجر، كاينه واحد العوينة تما تنوردو البهيمات. رديت البال لهذاك الصغير، هذاك المزركش ياك، رديت البال لهذاك المزركش اللي كاين، والاخرين راه تيتبعوا والديهم، زعما راه كبار. المزركش هو الصغير فيهم، ما فيها باس. اش درت انايا؟ رديت البال للمزركش ونسيت داك الكحل مع الكحل عاد المزركش، حيت تولد هذاك الحمر وتولد داك خو مسعود هو الاول، وداك الحمر والكحل والمزركش. دابا فاش وصلت للزريبه مشيت في الصباح ما داير الحساب الجمعة باش نصلي الجمعه. فاش مشيت كاع صليت، ضربت واحد القيلوله حتى ديك جوايه 3:30 هكاك، مشيت خرجت البهيمات تاني. في بالي انه راه كاين، وفاش ديتهم ديت، عرفتي هذاك تواسع ليه حدا دوك الشجار اللي كاينين هنا، عرفت واش غادي يتزوما؟ لا ما عليناش. ديتهم لذاك الخلا وانا نتلاقى مع الوالد، قال لي فين هو داك الجدي الصغير؟ قلت له ودي راه خليته في العزيب هو والمزركش، على حساب الحرارة ما بغاش يخرجوا. وفاش ديتهم في العشية ولقيته ما كاينش. والوالد ما قلتهاش ليه، والله ما قلتها للوالد. دابا الا قلتها ليه بغا يطلع ليه ثاني الدم، راه خصو يخرج يقلب عليه. تجيو تشوفوا فين مخبي. ها هو، شتو سخط الوالدين. ما هو ايوا دابا اجي اجي اجي، خرجها منا ولا حرام، خليها راح قرب. دابا نقول لكم واحد الحاجة الاخوان، هو الحاجة الا كانت في الرزق والله واخا طير تتعيا، راه داك الشيء اللي في رزقك هو اللي غادي.